عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. كنتمناو تدعمونا اكثر وكنشكركم على الدعم ديالكم لينا، كنشكركم جزيل الشكر على الدعم ديالنا واللايكات ديالكم والتعليق الزوينين ديالكم، كنشكركم بزاف بزاف بزاف. وكنتمناو لكم تشوفوا معنا هذا الفيديو هذا، تشوفوا هذه الكوزينه في لون جديد ان شاء الله، لون حاجه زوين. مرحبا بكم. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
اخواني اخواتي، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. كنتمناو تدعمونا اكثر وكنشكركم على الدعم ديالكم لينا، كنشكركم جزيل الشكر على الدعم ديالنا واللايكات ديالكم والتعليق الزوينين ديالكم، كنشكركم بزاف بزاف بزاف. وكنتمنوا لكم تشوفوا معنا هذا الفيديو هذا، تشوفوا هذه الكوزينه في لون جديد ان شاء الله، لون شي حاجه زوينه. مرحبا بكم. كاين هادو البيبات فيهم لي زيطاجات ديالهم صومين كيهزو مزيان. كاين هادو كيدوها الفوق تا هما زوينين كيجيو صومين. كاين هاد الشكالات حنا كنخدمو على حسب الذوق ديال الكليان وكنختارو عليه حاجه كانت زوينه كنختارو عليه. هذا هنايا إلا كانت شي حاجه صحيحه كيتحمل الدخل.
عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة وتفعل خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.